ما فهمتش انا واش عجبك في هادو، علاه مدايرنا الخوف؟ يا الخواف، على بالي باللي تخاف، صح ما تخافش، ما كاين جنون في رمضان. شنو؟ وين على بالك بهم انت يا مصاحبه مالو؟ شكون قالها لي هادي؟ فهموني بوك، قد تقراو نتوما في الاسلامية؟ ما فهمتش. واني jamais قريناها يا اخي، حنا نقراو غير الوضوء والايمان. ايمان شكون؟ ايمان هادي شكون؟ ايمان قريناها في الفصل الاول، نسيتها بالك. ايمان هذيك تاع الاركان والله ما على بالي، نسيتها. باينة بلي ما على بالو بوالو. اسمها مليكة هذيك ماشي ايمان. مليكة شكون مليكة هذه؟ مازلنا ما قريناهاش. قلت لك باللي حمار، شيخة الاسلامية اسمها مليكة ماشي ايمان. ها تفرجوا فيها وحدكم. جاتني فكرة، على بالك فكرة شنو هي؟ واش راك نديرو caméra cachée؟ خي قالك ما كاينش انا في رمضان. كيف ما فهمتش؟ شو دوك يجي بابا من الصلاة، شو انت رحت في compteur وانا ندير روحي مسكون compteur. ما تحشيليش انا électricité وكامل، ما نديرش العكس. صح انا في المثل خير منك يعني. صح شوف، انا ندير روحي مسكون وانت رحت في compteur، مليحة. هيا OK. بصح بابا يخاف من شنو؟ انا بابا ما يخافش، بابا ماما يخاف منها. هي شنو؟ نسر بسر بسر قبل ما يجي. A few moments later. يا الله، شي دم داير لي فيلم تاع خوف باش في الليل تبولي في الفراش. ماشي انا اللي حطيته، والله تحط وحده وبالك. شو ال télécommande هذيك؟ هات. اها ها راه حطو، ها صونا الكاس تاع الشعر هادي. ها عاود رجع. شبيه حمار ولا وش بيه؟ شبيه ما يحبش يشعل؟ ايوا حاجة ما تدوم في الدار هادي، télécommande جديدة، les piles جدد. اسمع، انا نخاف من الظلمة، انا طفيت وعاود شعل. السلام عليكم عمو. طفيت؟ شلي طفيت؟ اسمع، ما تقوليش les piles، هات لي تشو les piles تاع ال télécommande الاخرى. ما على بالوش مسكين، ما تقوليش خاف. طفيت ال compteur عمو باش نديرو لك هذيك كيفاش اسمها؟ Caméra cachée. Compteur تما تحرك التلفزيون، ماشي défaut في les piles. بابا بالك les piles برك ولا عندهم. Les piles، راك تشوف les piles هادو، اليوم نديرهم لكم شميعات، ارواحوا. شميعات شنو؟ شمعة ولا شميعات؟ عمو انا راني صايم.